السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنتكلم عن حاجة مهمة جدا، وهي بذور الشيا. حاجة لازم تكون موجودة معانا في الروتين اليومي بتاعنا. لازم ناخد منها ولو معلقة صغيرة واحدة. ليه بقى؟ عشان هي بتساعد على خسارة الوزن، وبتزود مدة الشبع، وبتحسن وتنشط وظائف المخ كمان. وكمان فيها مضادات للالتهاب، يعني مضادات للأكسدة، وبتقلل الرغبة بالسكريات والحلويات. كمان بتحارب الشيخوخة، وبتعالج الإمساك، وكمان بتحمينا من أمراض القلب، وتحمينا ان احنا نتصاب بيها اصلا. وبتحمي الشرايين والسكري. معلقة صغيرة واحدة يعتبر فيها 4 جرام دهون، 6 جرام كربوهيدرات، و69 كالوري، و5 جرام ألياف، و2 جرام بروتين. كمان فيها 5 أضعاف الكالسيوم اللي موجود في كوباية اللبن. كمان عايزة أقول إنها بتعالج صحة العظام والأسنان، وبتحفز هرمون الأنسولين، اللي هو طبعا بيساعد على حرق الدهون بشكل أكثر فاعلية. كمان فيها 60% بوتاسيوم، أكتر من اللي موجود في الموز، ضعف كمية الأوميجا 3 اللي موجودة في نفس الكمية من السلمون. بيها 32% من حاجتك اليومية للمغنيسيوم. ربع كوباية من بذور الشيا لو حطيتها على لتر مية لمدة 20 ل 30 دقيقة هتبقى فعالة جدا ومهمة جدا ليك. ممكن إضافة المنكهات والفواكه أو أي نوع من أنواع التحلية تحبوه. بس نصيحة مهمة، ما تسمعش كلام أي حد يقولك إن أنت ابلعه على الريق أول ما تصحى. البذور دي عبارة عن حاجة بتمتص المية وتنفش، فأنت لو بلعتها وهي ناشفة هتسد زورك خالص، وفي حالات لا قدر الله تؤدي إلى الاختناق، فبلاش نبلعها صلبة.